فاتن، وايد وايد حبيته. درجتي مش هذه. شوفوا هني مكست tan و بيج، مش golden beige، beige، بس بعد ينفع امكس golden beige، بس لان وايد ناس سألوني عن ال foundation وين الحصة، لأن في أمازون بس تظهر الصورة. انزين، صورة الدرجة اللي هي clear beige، وأغمج الدرجة classic tan، يعني أمكس. إذا استخدمت tan روحه وايد غامج، وإذا استخدمت golden beige روحه وايد فاتح، أو بيج روحه وايد فاتح، فلازم أمكس نص بالنص. أساس إنه really في ال cover قطرة زيت. لا وايد. بنات، اللي تبغى palette eyeshadow بسعر وايد وايد حلو، زين و quality وايد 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 روعة، تجرب باليتات فاتن. يعني الحين براويكم ال swatches مال هال palette. اختار هالثلاث الوان، شوفوا، يعني they're a bit powdery، مش powdery، يعني شي pigmented يعني. بس بعد هال palette هاللون شي يجنن، كيف، oh my god، sorry مخيسة ايدي، بس يعني اراويكم. اوه، هاللون حلو. هذا ال palette صراحة حبيته لأن الألوان، أكثر الألوان matte، وأنا وايد أحب ال matte، اللوكات اليومية وشي. وشي بهال palette عايبني، راويكم إياه. هذا they're shimmery، بس انه مش metallic، يعني مش metallic صح. في الساتن، هذا مو ساتن، بس في glitter يعني او shine. ال palette اسمه هاي cute. هال palette بعد حلو، يعني أنا يعيبني ال matte ويعيبني هال palette. ليش؟ لأنه شيء ألوان مطفية وشيء ألوان shimmery. يمكن هاللون الوحيد في هال palette اللي هو هاي cute مش قوي، يعني نشوفه حتى هالبني واضح. وهذا بعد palette كله shimmer و metallic اسمه lovable ال shimmer. وهذا آخر palette اسمه charming، يشبه lovable شوية، بس انه بدال الازرق اخضر، ويحب بنات البلاشرات، خاصة اللي بال palette. هال palette ترى غيروا شكل ال palette، صار طر طر مليون طر. وايد وايد أحب بلاشرات فاتن. الصغار أحبهم، بس ما أقدر أشيلهم كل مكان، يعني بسرعة يختربون، بس وايد حلوين حتى الصغار. هذيلا يجننون، حلوين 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 أوي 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 أوي. شخصيا أحب الباليتين، بس روم أحبه أكثر. ليش؟ لأن this combo، هذا وهذا ويا بعض وايد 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 حلو. ها بعد هذا على الأيام اللي مثلا أطلع بمكياج خفيف وايد حلو. شوفوا كيف الألوان واضحة، تخيلوا كبلاشر، oh my god، خيست ايدي كلها glitter. زين فينس، ها بعد انا احب هاللون ويا هال highlighter. كنت تشوفونه ابيض، بس انه تعرفون يوم ال highlighter المايل على الوردي هذا.